بس يا ابني بقى ما تنجز. طيب اخلص بقى يا زفه. زفه زفه وقالي زفه. طبعا يا زفه ادخل ادخل. ما انت مش بترد من امبارح يا اخويا. يبقى الناموسيه كحلي، يبقى تتزف يا حنين. فالح بس كل ما تشوفني انا مش طايقها يا رزق، انا كريهها يا رزق. لا ده ابوها فظيع يا رزق، وعامل لي عنتر فجله، تشوفها تقلب فجله. بس بقول لك ايه، فكك من الموضوع ده، انا قفلت عليه خلاص. يا مثبت العقل يا ابني، وانت بتحب تعمل ذكر قدامي؟ قول لي يا سعد انا اخوك ما فيهاش حاجه. لا وذكر على اي حد، ومسكت وجهه وبنته مسحت بكرامتهم الارض، وقلت لهم لو ما تعادلوش معايا انا مش هسكت. وهي كمان حلفت عليها لو ما رجعتش بيتها هطلبها ببيت الطاعه. بيني وبينك انا سعد، ده اللي انت قلته ولا ده اللي انت كنت عايز تقوله وخايف؟ يا ابني والله ما بهزر، هو ده اللي حصل. خلينا في المهم، كلم ام انتصار عشان نعرف موضوع الشركه ده بقى. وانا مالي يا اخويا، يا انتصار حبيبتي انا، دي بقت حبيبه القلب دلوقتي، كلمها انت. والله هكلمها انا. المهم خلينا في اللي انا جاي لك فيه. ارغي يا اخويا. ابو ما كلمني. ايه عايز ضربك تاني؟ لا يا خفه، عايز يقابلني.